حدر شفتك فوق. انا ايش قلت؟ وياك ما اشوف انسجم، كل ما احسب حساب النجم، بيت اللي يعرفك من هجم، يا عشرتك حيله وبوق. الله. بوق وحيل كل عشرتك تلسع بقلبي جبرتك، تنترتعش من سفرتك، لو طالت يهزني الشوق. حلو. الشوق هز جسمي ورعش، عيب ادري بافعالك دغش، مثل اللي يشبش لبجحش، وياك ما ينفع سوق، سوق العصا ما ينفع اهل ما يسوق مرضعه، ينعرف كل من منبعه، مر حلو بوقته الضوق. مو صحيح؟ اي. الضوق بالاكل وشرب، لو مر حلو ما ينجب، وشرب ما ينضب، شرب من الذهب لو يلبس طوق، طوق وتراكي مشضره، ملوح من يلبس ترى ذاك اسمه يبقى ومنظره، ولو شعت كلش لو دوق، الشعت ما عفوا. نعم. دوق وشعت عصر وصبح، شي غزر بعين الجبح، كلك خسارة مو ربح، صرت بطريقي ها عوق. الله. عوق بطريقي ها صرت، لا حاط بيدي ولا خرت، جرية ذريت وخرت، تخبط خبط ما بي لوق، لوقة بتحجك بس خبط، بيك اضبط وما تنضبط، مع معطلي عند حدر الأبط عندك، وبين للجوق، للجوق بينت تختك، صاقبتك سيان ولدك مشحوط يا مالي الخفر، حكيك بعد ما ظل ذوق، شفتك ومن سيل المدامع باد من من الذوق، ما ظنا مثل وانتي، مثل وانتي ويعقوب، يوسف يوم قالوا لك كلامي. الله. أجل بنك يا ليل 12 تجليب. هاي معلق. إيه. والله. أجل بنك يا ليل دخلنا قل لك شاهنا. أجل بنك يا ليل والدمع يهمل. إيه. إلى رنة وطجيجي يجفل المجبل. زرع غيري. حصد ومصوفر السنبل. وأنا رويطة وحندقوق اليوم ترتيب. زين هاي غصب. شيخ الشعراء. أجل بنك يا ليلي وبينك وبيني يمين كان غمضت في الصبح عيني. إيه. ولك حشم، ولك صيح اللي عازيني، ولك لهل الهوى خذ قلبي وجيب. الله. أجل بنك يا ليل 12. أجل بنك يا ليل والدمع حمال، يخيف من الهدير ونعزل من جبال. أي. علي يحرب زمان بجيش 7 رتال، مدجج بالسلاح وعالي تدريب. حلو، عالي، عالي، أحسن. ما وقفت إن شاء الله. لا، ما خلص، ما لا، خلص. رحمة الله. أقول لك هو حقاني، أنت تعرف يقول لك خوش ما. لا، يمشي، ما يمشي. إيه. إيه. أجل بنك ليلي وانت طول أفرح. والله. لأني بيك نوح وبالنهار أسرح. صح. قالوا بالفتح أقرأ وألم نشرح. بيتشن قلبك الله يزيل تعذيبه. ذيبه. الله، نشرح لك. أجل بنك ليلي وعود قمت تقرأ. إيه. بول بسمة لو خنقتني العبرة. عبرة. شلون الهج بغيره ونارهم وجره، بقلبه صوبا كبدي مشاشيبه. إيه. أجل بنك يا ليل والدمع حمال. قريتها؟ لا، لا، يهمل. إيه. دقيقة تكون مهلة، أجل بنك. ترى شاشي حسن. وأنا مهلة شنو وين لقيتها؟ لا، مو هو الهم اللي انطبق علي نوبتي. إيه. أجل بنك يا ليل والدمع يهمل. مو؟ عاونة. الحجل بالساق لا يصعد ولا ينزل. حلو. علي حرب زمان بدهر ما يبطل، حربه وياي حرب مطير وحتيبه. اي صح. اي. 60 سنة. طير وحتيبه شنو؟ هذول هذا حرب الاخوان 60 سنة يلا نفك. يلا نفك. اي. اي. تلبنك هليلي ساعة ساعة وبالع شر رضيع المال رضاع. لا يا مسكين، لا اله الا الله. بعد اقبل. اي. مال رضاع. اي. اي. اوديه للمرعب. ما يصير. شر رضيع المال رضاع. رضاع. يا ليلي الليلة ليلة كون وداع. لا، يا ليلي الليلة ليلة كون وداع. تجيني قلبي ينشل عن شلالي. الله. جيني قلبي ينشل عن شلالي. اي قول. ما اقول. لا هو قال لك انا عارف. بعد من وصلت من وصلت للرضيع. للرضاع شلون؟ اي. اي. اجلبنك ليلي والنجوم شهود، ارعى للصبح واحسب ورد دردود، لو هذا عيون الروح كيف تهود، ما دام تلوج من دهري ومصاعيها. جلبنك يا ليلي وتايه بغابه، صرت شاتو علي مفتره ذيابه، يا هلي اصد له مكشر نيابه، يريد ينبت بجسمه مخاليبه. حلو، عال عال. بكل عام اليوم الراعي وعيد اليوم للأعياد ميلاد الحسن، هالعيد يا حيهات الميلاد. الملائك ضجت اليوم بالتسبيح والتهليل للباري بهالميلاد، فرحانة نهار وليل، ونزل بمر الإله اليوم للهادي النبي جبريل، هناه وتبارك له راح بفرح من نوعه. وسكان السما يا هاد كلها اليوم فرحانة، ومالك غلق بهاليوم كل بيبان نيرانه، وها رضوان هذا اليوم قاموا زي الجنانه، والحورة طربت يا صاح هذا اليوم والأولاد. واهل الارض شوف شلون متجت زغاردها، والجن عيدتها اليوم والله بصبب سيدها، ام فاطمة الزهرة وابو حيدر علي قدها، يا هو اللي دحل الباب وجيوش الشرك من باب. واهل الارض شوف شلون متجت زغاردها، والجن عيدتها اليوم والله بصبب سيدها، ام فاطمة الزهرة وابو حيدر علي قدها، يا هو اللي دحل الباب وجيوش الشرك من باب. حيدر والثلث انعام عود الحسن داحي باب، خيبر والجيوش شروش ما حد عرف يلها حساب، وفضلهم يتريد تشوف عينك دونك اقرا كتاب، الله هل اتوا عمه بيهم كاف ها يا عيب صار. حيدر والثلث انعام عود الحسن داحي باب، خيبر والجيوش شروش ما حد عرف يلها حساب، فضلهم يتريد تشوف عينك دونك اقرا كتاب، الله هل اتوا عمه بيهم كاف ها يا عين صار. واسماهم قبل ادم يا خي اللوح مكتوبة، وادم بيهم توسلوا منا قبلة التوبة، ما تحصى مناقبهم ولا بحساب محسوبة، سادات الانس والجن اليوم الحشر والميعاد. ونرد نعود للميلاد، ميلاد الحسن هاليوم اول من بعد جده عوده وامه المعصوم، ذولا خيرة المخلوق ولهم بالملا معلوم، مثلهم لا تظن يا هاد اشباه الخلق وانداد، لا شك ولا اشكال ذولا من الاله اعلام، النبي سيد البشر واله ساد الخلق خاص وعام، انفرضت فرض طاعتهم بأمر الباري العلام، أمجاد وأهل بيته ومثلهم ما خلق أمجاد. حبيب الله الحسن جده سيد كل نبي ومولاه، وسيد كل وصي عوده وربع للخلق علام، لولا ما علي ما تمدين ولا ثبت لولا، عد وجه النبي ياهو يتقدم من يصير ضرار. ابو الحسنين عد ايام حرب الشرك اعياد، ومجفي ما طبر بالسيف هذه عد علي عاد، ومن يطبر جفت نصين ابد ما بيهن زيادة، ولو ينوزن بميزان كان نص على نص ما زاد. ابو الحسنين عد ايام حرب الشرك اعياد، ومجفي ما طبر بالسيف هذه عد علي عادة. ومن يطمر جفت نصي نبت ما بيهن زيادة، ولو ينوزنن بميزان كان نص على نص ما زاد. واختم والسلام الخاص من عندي على السادة الحضرة والديوان. عبد الله على هالعادة يوم 14 رمضان يوم الحسن ميلاده، ابو حيدر بهذا اليوم يفتح باب الوفاء. معذة وبعرس حيدر اجينا وياه نتشارك، وصار لنا الفرح فرحين وتعنينا نتبارك. عسانا نعود بالافراح يا عبد الله الدارك، بكل عام يجي ويروح نبقى عليك رايح رايح. لابد للقبر لابد الغيم يروح، بساعة تشوف قمره ونجوم تلوح. خل مطر الربيع شما مطر بالصوت لا يفتر ولا ما ينشرب منه، لا يفتر ولا منه تصير عقل. خل مطر الربيع شما كفر وشقل، لكن كيف بصرك بتقل عقل وزود تخربطه وعليك يتعلم. زود تخربطه ولا هو نقد لا شيء، وعيب يفكك من تقله مالك هيك، إلا من زرتك كظه مثل الديج دوب يقول قيخ ويطبع الضبع. دوب يقول لو شاف الخطر والخوف، وبوقت الأمان تشوفه يفني صفوف. تفلى أول زمان الحاشا الجلوف، وخلى أهل الشرف تتحمل المنات، خلى أهل الشرف تتحمل المينات. شوف كم خسيس عيوبه مبينات، يحكي عيوب غيره ويبتسم سنه، يحكي عيوب غيره ويا عيبه يحس. ما يدريش مو كل من حكى يونس، ولا كل من خطب بخطوبته يعرس، ولا كل الاكل اجاله يتهنى، لا كل الاكل يتهنى بيها اجال، ولا كل من لبس لبس الزلم رجال. تبعه وصاحبه يحفظك كده بالضبط. بايام الوقت لابد يجربن، بايام الزمان الصاحب تجرب بالشدات يبعد يو الك يقرب. قال له بربك هل ضممت اليك ليلى؟ اجا قبيل الصبح ام قبلت فاها؟ وهل رفت عليك قرون ليلى رفيق الاقحوان في نداها؟ بربك هم تظن ليلة تظلك تقبل فاءها بفاءك تظلك علي كثرت روايتها تظلك رفيف الاقحوان العذب مية. يحاكي هذا ظل فترة ماتت ليلى، صدق ماتت، ترى ماتت قبلي. نعم. هو قام يكبر الغزالة ويلاحظها ويدق عليها على الغزالة، يعرف علي قام. نعم. وياها نعم بالبيت. نعم. شو يقول الغزالة؟ أيا شوف ليلى لا تراعي فإنني من دون الوحوش ذيك اليوم صديق. الله. فعيناك عيناها وجيدك جيدها سواء نعم الساق منك دغري. الله مو الغزالة ريشة لا. والله عيونك وكيف؟ عيونك والرقبة مال غزالة. يريد ليخفو قبرها عن محبها. القلب يريد ليخفو قبرها عن محبها، وطيبة باب القبر دل على القبر. طروش من الحبيب اليوم يرجو، وعلى شكلي صاح عمده ويرجو. قبر ليلة علي يخفون يردون، وطيبة راب ينطح علي. يلوج من الهجر قلبي ويخفى، وجفني ما يغمض ساعة ويخفى. يغشر ظنه وقبر ويخفى علي وتراف ثياب شهية. حياتك ما شبت بالدهر ليلة، رجعت دمع العين ليلة. علي يخفون ظنه وقبر ليلة، أجل طيب التراب يحوش بيه. المن افرض دعوتي والمن بعدها تجي مولي. المن افرض دعوتي والمن بعدها تجي، وانا المصايب علي شوف ايش كثرها تجي، والله ما حسبت هيك العمر هاتجي، ويمر علي وقت فيه اكره حياتي ومل، ما مشي معين لو ثقل حملي ومل، واللي يسمعون ظن ما وراهم ومل، راحوا اهلها والله وبس اهلها. لو خزن جروح قلبي من النوايب ودن، ما طاقي الراس واحمل للمهاضم ودن. ما دام رجليني لي حياتي مشن ودن، لا بد ما تنقطي ما بين عسر ويسر، ولا صير دوسة عذر لا للسفاهة ويسر، لا ودي يدير الفلك والدهر يصفى ويسر، الله يا ما جمع بالناس قاصي ودن. قال له بربك هل ضممت إليك ليلى؟ إجا قبيل الصبح أم قبلت فاه؟ وهل رفت عليك قرون ليلى رفيف الأقحوان في نداها؟ بربك أم تظن ليلة تظلك؟ تقبل فاءها فاءك تظلك؟ علي كثرت روايتها تظلك رفيف الأقحوان العذب ميه. حاجة هذا ظل فترة ماتت ليلى، صدق ماتت، ترى ماتت قبل. نعم. هو قام يكبر الغزالة ويلاحظها ويدق عليها على الغزالة، يعرف علي قام. نعم. وياها نعم بالبيت. نعم. شو يقول الغزالة؟ أيا شوف ليلى لا تراعي فإنني من دون الوحوش لك اليوم صديق. فعيناك عيناها وجيدك جيدها سواء نعم الساق منك دقيق. الله مو الغزالة رفيق لا. والله عيونك وين؟ عيونك والرقبة أعمال غزالة. يريد ليخفوا قبرها عن محبها. القلب يريد ليخفوا قبرها عن محبها وطيبة باب القبر دل على القبر. طروش من الحبيب اليوم يرجو وعلى شكلي صاح عمده ويرجو قبر ليلة علي يخفون يردون وطيبة راب ينطح علي يلوج من الهجر قلبي ويخفى وجفني ما يغمض ساعة ويخفى يغشر ظنه وقبر ويخفى علي وتراف ثياب شهية. نعم. حياتك ما شفت بالدهر ليلة رجعت معاه دمع العين ليلة لا علي يخون ظنه وقبر ليلة أجل طيب التراويح وش بيه. المن أفرض دعوتي والمن بعدها تجي مولي. المن أفرض دعوتي والمن بعدها تجي، وأنا المصايب علي شوف ايش كثرها تجي، والله ما حسبت هيك العمر هاتجي، ويمر علي وقت فيه أكره حياتي ومل، ما مشي معين لو ثقل حملي ومل، واللي يسمعون ظن ما وراهم ومل، راحوا اهلها والله وبس اهلها. لو خزن جروح قلبي من النوايب ودن، ما طاقي الراس واحمل للمهاضم ودن. ما دام رجليني لي حياتي مشن ودن، لا بد ما تنقطي ما بين عسر ويسر، ولا صير دوسة عذر لا للسفاهة ويسر، لا ودي يدير الفلك والدهر يصفى ويسر، الله يا ما جمع بالناس قاصي ودن. شوف الزمان وميلته لاهل الدير ينفيها، وقصور لجلاف الخلق يستخلف ويبنيها، ولهم بلا رد وبدل ذيك الدير يطيها. طشرها هاي ام العلا وميلهم بميلاته. شوف الزمان وميلته وصوابه صاير هانه، حدر الضلع والوحدة دق ما تنفع العوانه. لا تظن واحد بي نفع بس يعمي بدخانه. شوف الزمان وميلته خلي يحكي بي زيد وعمر، وكان لا بيته وجني هسه جنى وبيته عمر. واللي يكد قيض وشته والغيره يصير الثمر، يزرع وتالي ينحرم من خيره وزرعاته. شوف الزمان وميلته وشوف وش يسوي بدوره، تعير ام عيون الكحل شوفوا تعيب العوره. قالوا بابو ثور المثل، تعرف ابو ثور؟ نعم. ما يظل ياكل ثوره، والحامي يحتر ليه متى ونعاين العثرات. خلي الزمان بصورته. شوف الزمان وميلته وها شوفه ايش عد وحسب، بيه تبردق كم كسف لا حسب عده ولا نسب. قالوا لي اليوم تكسب والما كسب ظل ما كسب، ما اريد انا كسب برده، خلي الردي بكسبات. لو اريد كسبات برده هم اقدر انا اكسبها، ما ودنا رجال الصنف كسفات اللي تنسبها. حسبات عندي ويا الدهر كل ما اريد احسبها، يا هات ما يطابق الحسباتي وحسباتي. اي نعم اي نعم ابو مطشر، حلو والله. خلي الزمان بصوبته وخلي يشن بجيشه، خلي يعتلي غير الوذن وانا اعتلي لك ديشه. خلي يطيش بطيشته لا تعدله من طيشه، ما ينفع الطايش عدل ها خله بطيشاته. صحبان عندي بهالمثل بيهم مجرب هوايه، الله اكبر، منهم شفت كل القهر ما حصليت الغايه. عندانا قنذال الزلم تكفيني القبايه، بلي خلني اغط وانبق ولا فضل الردوم النار. لا تؤمن النار بلي سنت يا ابو مطشر. شوف الزمان وميلته وشوف ايش عمل بيامه، ياكلها ابو جزمه هني واللي حافي قدامه. المعروف بالكاين تلع، الكاين طبق كانوا يدق دمامه، لا ينعد ولا ينفجت هسه نسوا دقاته. لا ينعد ولا ينفجت هذا الذي ميزومه، هذا الذي حيوز الزلم تمشي على خبط جدومه. هدومه عندنا منتظر ونحط علامه هدومه تسوى ألف من هالعرف يضمهم بضحباته. لكن شو اسولف لك بعد؟ شدوا على الخر برخت، الخر المطي. المطي نعم. ونصبان سايب بالخلا هم ظل بعد حظ وبخت. الله. والصلاة على النبي وحيدر علي واليه. ألف الصلاة على النبي وحيدر علي واليه. عميان ما حد يا علي غيرك ترى يدلينا. أديان خو تدري الخرج كل من مكلب بدينه، وبعلقك احنا بالحشر، وبعلقك احنا بالحشر يا ابو الحسن وجباته. أديان خو تدري الخرج كل من كلب بدينه، وبعلقك احنا يا علي بالمحشر ووجباته. مكذبين بيك وما نفرق، هذه كلبتنا نلهج باسمك يا علي بقومتنا وبقعدتنا. اللي يقوم شو يقول؟ ومن يقعد؟ نلهج باسمك يا علي بقومتنا وبقعدتنا، ما حد يدلينا الدرب بحياتنا وموتتنا. عند راس ميتنا تجي وانت تحضر موتاته، عند راس ميتنا تجي وانت تحضر بنزاعه، وتدريه ما عنده فكر يا علي بذيك الساعة. روحي يا حماي الحمى تتصرع ومرتاحة من القبر ها يا ابو الحسن خايف ومن ضكاته. تريد عندك يا علي وانت تبي تحميني بليلة الوحشة، ومن يصب لي منكر يحاشيني، منكون بس وياه الله يا حيدر يخليه لا افهم حكاياته ولا يفهم حكاياته. يفهم يفهم ويقول اذا مثل ما يقولون كان مطرق مال حديد وجهي انا بعد عندي وعي يحكي. بس يقول يا ربك من خوف يقول من كون بس ويا حظر يا حيدر تخليني لا افهم حكاياتي ولا افهم حكاياتك، وعادة الصاحب ما يمل ويجوز من صحباتك. حاشاك من عندنا تمل ليل ونهار ويانا، لكن يا ابو حسين الحمل كدر انثرت شكبانه من كثر ما زاد الفقر عيب اقدر اشيله. كل ما اريد ان افتكر وصفا واقول التوبه، نفسي وشيطان ينطبق وعلي سوى ونوبه. هذه تجرني لي ورا وهذا يجرني من نوبه، يطلع قبر بي وانا عيب اعرف الطلعات. بهالحاله شلون اسمعها؟ عندي امل باعمالي بالصوت بركة يا علي من ثقل ذنبي جمالي، قضيت بيكم واعتمد انت الظفر وامالي، وتدري الخايف من يكف ما يهد من كفاته. والسلام عليكم. قوموا وياي خلن وانت قوموا وياي يا زهرة زماني ولذتي بدنياي، آخر شاي كان اعتنق بحشاي، اش ما يخمد وعصراتي يتقبل، اش ما يخمد سنان حشاي يتوجر، بحسراتي ومتحمل العرض وجر، الغيم اش ما كفر ما يضل يتجهجر، ولا بد والقمر يطلع ويضوي، لابد للقمر لابد الغيم يروح، بساعة تشوف قمره ونجوم تبوح، خل مطر الربيع اش ما مطر بالصوح لا يثر ولا ما ينشرب منه، لا يثر ولا منه تصير عقل، خل مطر الربيع اش ما كفر وش قل، لكن كيف بصرك بتقل عقل، وزود تخربطه وعليك يتعلم، زود تخربطه ولا هو نقد لا شيء، وعيب يفكك من تقله مالك خير، الا من زرته تكظى مثل الديج، دوب يقول قيق ويقطع الظل. دوب يقول لو شاف الخطر والخوف، وبوقت الامان تشوفه يفلس صفوف، تفلى اول زمان الحاشا الجلوف، وخلاه للشرف تتحمل المنات، خلاه للشرف تتحمل المينات، شوف كم خسيس عيوبه مبينات، يحكي عيوب غيره ويبتسم سنه، يحكي عيوب غيره ويا عيبه يحس، ما يدريش مو كل من حكى يونس، ولا كل من خطب بخطوبته يعرس، ولا كل الاكل اجاله يتهنى، لا كل الاكل يتهنى بيها الجاي، ولا كل من لبس لبس الزلم رجال، تبعه وصاحبه يرحمه كذا بالضبط. بايام الوقت لابد يجربن، بايام الزمان الصاحب تجرب، بالشدات يبعد يو الك يقرب. شوف كم صديق اللي ياكل ويشرب، بس يزلف صديقه هي لا كلام. وفي الزمان وميلة له للدير ينفيها، وقصور لجلاك الخلق يستخلف ويبنيها، ولهم بلا رد وبدل ذيك الدير يطيها، بشر اهالي والعلى وميلهم بميلاته. شوف الزمان وميلته وصوابه صاير هانه، حدر الضلع والوحدة دق ما تنفع العوانه، لا تظن واحد بي نفع بس يحمي بدخانه. الله. شوف الزمان وميلته خلي يحكي بيه زيد وعمر، وكان لا بيت وجني هسه جنى وبيت عمر، واللي يكل قيض وشفه والغيره يصير الثمر، يزرع وتالي ينحرم من خيره وزرعاته. شوف الزمان وميلته وشوف ايش يسوي بدوره، تعير ام عيون الكحل شوفوا تعيب العوره، قالوا ابو ثور المثل، تعرفوا ثور؟ ما يظل ياكل ثور، والحامي يحتر لمتى ونعاين العثرات. خلي الزمان بصوبته، شوف الزمان وميلته، وها شوفه ايش عد وحسب، بيه تبردق كم كسف، لا حسب عده ولا نسب. قالوا لي اليوم الكسب والما كسب ظل ما كسب. ما اريد انا كسب برده، خلي الرجل كسبات. لو اريد كسبات برده هم اقدر انا اكسبها. ما ودنا رجال الصنف كسبات اللي تنسبها. حسبات عندي ويا الدهر كل ما اريد احسبها، يا هاد ما يطابق الحسباتي وحسباتها. اي نعم، اي نعم ابو مطشر، حلو والله. خلي الزمان بصوبته وخلي يشني بجيشه، خلي يعتلي غير الوذن وانا اعتلي لك ليش؟ خلي يطيش بطيشته لا تعذله من طيشه، ما ينفع الطايش عدل ها خله بطيشاته. صحبان عدي بهالمثل بيهم مجرب هواية، الله اكبر. منهم شفت كل القهر ما حصليت الغاية. عندانا قندال الزلم تكفيني القرباية، بلي خلني اغط وانبق ولا فضل هجوم النار. لا تؤمن نعم بلي سنت يا ابو مطشر. شوف الزمان وميلته وشوف ايش عمل بايامه، ياكلها ابو جزمه هني واللي كتحات قدامه. المعروف بالكاين تلع الكاين طبق، بلي كانوا يدق دمامه لا ينعدوا لا ينفجد. هسه نسوا دقاته، لا ينعدوا لا ينفجد. هذا الذي ميزومه، هذا الذي حدود الزلم تمشي على خبط جدومه. هدومه عندنا منتظر ونحط علامه هدومه تسوى 1000 من هالعرف يرمهم بضباته. والله. لكن شو اسولف لك بعد؟ شدوا على الخر برخت الخر المطري، المطري نعم. ونصبان سايب بالخلط هم ضل بعد حرب وبخت.